سترة المصلي. السترة في الصلاة على قول جماهير أهل العلم سنة مؤكدة. السترة سنة مؤكدة، وذهب بعض أهل العلم إلى وجوبها لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قام أحدكم يصلي فليصلي إلى سترة. فذهب بعض أهل العلم إلى وجوبها، وأكثر أهل العلم على أنها سنة مؤكدة لحديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى إلى غير جدار، قالوا مفهومها أنها إلى غير سترة كما قال الإمام الشافعي. لكن على كل حال السترة أمر مطلوب، الإنسان إذا صلى يصلي إلى سترة، والسنة أن يقترب من السترة، ما تكون السترة بعيدة وإنما يقترب منها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى يكون بينه وبين السترة 3 أذرع، بينه وبين السترة 3 أذرع تقريبا 1.5 متر بينه وبين السترة. وأحيانا وإذا سجد يكون بينه وبين السترة ممر شات، يعني تتكلم عن 30-40 سنتي فقط بين محل سجوده وسترته صلى الله عليه وسلم. ولو اقترب الإنسان من السترة بسجوده عند السترة مباشرة لا بأس بهذا، ولكن الأصل أن يحرص المسلم على السترة، أن يصلي إلى السترة. مقدار السترة جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: مثل مؤخرة الرحل فلا يضرك من مر بعدها. فنظر أهل العلم في مؤخرة الرحل اللي هي سنام البعير، طيب، قال تقريبا هي شبر وشوي تقريبا، يعني من شبر الإنسان المعتدل، طيب، قالوا هذه يعني مؤخرة الرحل أو شبرين تقريبا، طيب، قالوا هذه مؤخرة الرحل، فقالوا هذا مقدار السترة المستحب. طيب لو كان أقل، الشوكاني رحمه الله تبارك وتعالى ذهب إلى أنه لابد أن يكون مثل مؤخرة الرحل، يعني شبرين فما فوق، ما يكون أقل. وأكثر أهل العلم أنه لا يلزم هذا الارتفاع، ولو كان أقل لا بأس. وأذكر كان شيخنا ابن عثيمين يقول أي شيء بارز، أي شيء بارز عن الأرض يمكن يكون سترة. عند استقبال القبلة يجب اتخاذ السترة في الحضر والسفر والفرض والنفل في المسجد وفي غيره، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تصل إلا إلى سترة ولا تدع أحدا يمر بين يديك، فإن أبى فلتقاتله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. واتخاذ السترة يكون للإمام أو المنفرد، أما المأموم فسترة الإمام سترة له. فعن ابن عباس رضي الله عنه قال: أقبلت راكبا على أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع، ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك أحد. ويجوز أن يكون المرور من وراء سترة المصلي، أو يمر بعيدا عنه من وراء موضع سجوده إذا لم يكن المصلي متخذا سترة.